المدارس اللي فيها العنف المدرسي يعني بكثرة، القيادة قليلة، قيادة ضعيفة. Lorsqu'on a un pilotage fort، يعني لما يكون مدير المؤسسة بالكفاءة اللازمة، بالشرعية اللازمة، نعرفوا باللي هذاك المدير المؤسسة يخلق يعني إجماع ما بين الطاقم ديالو ويكون تحت الخدمة التلميذ. قلت nous avons ouvert 4130 postes pour les superviseurs d'éducation. والشيء اللي احنا طالبينه مع القطاع، يعني الوزارة الداخلية، ministère de l'Intérieur، باش الاختيار الرجال الأمن في المدرسة يأخذه بعين الاعتبار أكثر.